سآتي شموخا صبورا عنيف وليلا حكيما ودربا لطيف. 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 على حماية الأهداف الحيوية الاستراتيجية من الهجوم الجوي المعادي، هي التي تحدد قدرة الدولة على مواجهة العدوان الخارجي. وتعتبر هذه المجموعة فريدة من نوعها، وذلك نتيجة تركيب أحدث وسائل رادارية بصرية لاكتشاف وتتبع الأهداف، ونوعي الأسلحة ميم-طا، وهما الصواريخ والمدفعية على كل عربة. وتواجد التصليح الصاروخي والمدفعية القوي على عربة قتالية واحدة يؤمن منطقة تدمير الأهداف الشاملة على مسافة من 200 إلى 20,000 متر وارتفاع حتى 15,000 متر. وتستطيع كل عربة قتالية على الرمي نحو 4 أهداف في آن واحد. إن جميع مراحل العمل القتالي بما في ذلك الاكتشاف وتقدير الموقف القتالي واختيار الأهداف الخطيرة تنفذ آلية، مما يؤدي إلى تقليص زمن تدمير الهدف وعلى طاقم مهام المراقبة والاختبار فقط. تحمي مجموعة بنسر S-1 الوحدات الفرعية البرية والأغراض الصناعية الاستراتيجية ووسائل الدفاع الجوي بعيدة المدى حماية متينة من وسائل الهجوم الجوي المعادي واستطلاع ووسائل الدلائل على أهداف المعادية. إن مجموعة بنسر S-1 وهي تتميز بالفعالية والحركة العاليتين قادرة على تدمير جميع وسائل الهجوم المعادي، تفوق مجموعة بنسر S-1 منظومات متحركة أخرى من حيث مسافة وارتفاع والتقاط الأهداف بمقدار مرتين، وبالنسبة لحجم منطقة التدمير بمقدار 10 مرات. ولا توجد أي مجموعة أخرى تؤمن الرمي بالصواريخ من الحركة. وعلاوة على ذلك قد تقوم منظومة بنسر S-1 بالعمل القتالي أثناء الحركة المستمرة بدون توقف، مما يعرقل اكتشافها وتدميرها من قبل العدو. يحتوي تصليح المجموعة بنسر S-1 على القاذف بالوحدة النارية المتكونة من 12 صاروخا ميم-طا ومدفعين ميم-طا. يتكون صاروخ من المرحلتين، وتتواجد في المرحلة القتالية أجهزة التحكم والدفة ذات القناتين والمفجر التماشي وغير التماشي. يزن القسم القتالي القوي 20 كيلوغراما، ويتمتع بالقوة التدميرية الكبيرة حيث يؤمن تدمير الأهداف الجوية والأرضية المدرعة الخفيفة على حد السواء. تستعمل المدافع ميم-طا بإجمالي سرعة الرمي حتى 5000 طلقة في الدقيقة. الطلقات بعيار 30 ملي بأقصى سرعة طيران تفوق عن 900 متر في ثانية واحدة. وتتكون الوحدة النارية من 1400 طلقة. وتفوق هذه المدافع من حيث سرعة الرمي المدافع الأخرى بمقدار من 3 إلى 5 مرات، وتؤمن الفعالية العالية لتدمير الأهداف الجوية والأرضية في المنطقة القريبة. تظهر أفضليات مجموعة بنسر S-1 عند تدمير وسائل المراقبة والاستطلاع والطائرات بدون طيار، وهي تستعمل حاليا في نطاق واسع في مسرح العمليات القتالية المعاصر. وتكفي الوحدة النارية المحمولة لتدمير 10 طائرات بدون طيار على الأقل.